شو حلوة هالطريق. عم تتفرجي على الغروب نور؟ شو بقى عم بزمر هيدا؟ لا برزح عن الطريق يا عمي، خلص حزحلك على يمين. نور ماما برزح عن الطريق احسن ما احسب الله ما خلقك. شو بقى المجنون؟ ما تخافي نور. نور قربي وراي، خليكي وراي. اخت لعداك دفتر سواقة. لا لا معي بنتي، معي بنتي، لا. ماما بابا. شو بدنا نعمل فيها؟ ما في حدا نقدر نحكيه؟ ما لها غير أمها وبيا، وبيا منه لبناني، عشان هيك أهل أمها متبريين منها. يا عين. والأضرب إنه ما عندها سجل لأنه منا لبنانية، يعني ما حدا رح ياخدها، وأكيد الدولة لا معترفة فيها ولا رح تدفع ليرة عليها. بس ما أمها لبنانية. هلا إيه، بس بالقانون الأم ما بتقدر تعطي الجنسية لأولادها. طب على القليل انكمش. إيه كمشوا، بس طلع بإرهاب حدا مهم. لك حتى بهالشغلة؟ شو يا بطة؟ وين رايحة؟ اتركني. شفتك من هونيك، ما بدك نتسلى؟ لا اتركني. ما بدك نروح نتسلى شوي؟ لا اتركني. شوفي شو معي، هذا شيء طيب. ما بدي. ما بدك تجربي؟ لا. نعم. مش أحسن لك مرة؟ مرة؟ ايه، وشو بتكلف المرة بهالأيام؟ 10 دولار؟ 10 دولار؟ ايه تعال 10 دولار. بدك تتروقي؟ تمام؟ طيب لك الزلمة اللي امبارح شو كان بده؟ خدماتي. لا انت شو بتشتغلي؟ بهتم برجال، خدمة مقابل مصاري. صارلك قد ايه بتشتغلي هيك؟ بلشت كان عمري 15. مات بيي وامي مرضت كتير، فكان لازم اهتم باخواتي. طيب في اشتغل معك؟ اكيد لا. ليه لا؟ طيب انا هيك شو بدي اعمل؟ بتعرفي شو؟ شو؟ حعلمك تبيعي ورود. ورد؟ الرجال أهين شي ينخدعوا، خصوصا إذا معهم مرة. تروحي لعنده تقولي له وردة للحلوة، هيك بينزرك، بيحس حاله مجبور يشتري. ماشي؟ يا وردة الحلوة؟ يسلموا. ما تخليني يلقطوكي معي، لاقيني ورا السيارة، هربي يلا. هويتي. مشي معي. بكرة بيك جاي. تتدفي بكانون. يا زغطور الحندقات، شعرك أسود ومنقط، واللي حبك بيبوسك والبغض شو بيترقى. نامي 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 يا صغيري تنغني.